هزرنا كتير نتكلم جد بقى شوية. بص انا عندي تعليق على كلمة انتي قلتيها اما بتقولي معلش انا ساعات ببقى غلسة شوية. ما تشتميش نفسك خالص ولا تغلطي فيها. غلسة ليه؟ انا مش شايفة اي غلاسة في الموضوع. حاولي ان انتي دايما ما تقوليش اي كلمة سلبية عن نفسك. ما تقوليش انا غلسة، انا غبية، انا مش عارف ايه. لأ، خليكي واثقة دايما من نفسك، خليكي واثقة دايما من كلامك، خليكي واثقة دايما من قراراتك مهما كانت صغيرة. طالما الحاجة دي انتي عملتيها تبقى الحاجة دي مهمة، حتى لو اللي قدامك، لو اي حد شايف ان الحاجة دي تافهة او ان الحاجة دي الكلمة اللي انتي قلتيها غلسة او طالما ان انتي مقتنع بيها يبقى خلاص عادي. طالما ان انتي مقتنع بالحاجة اللي انتي بتعمليها يبقى الحاجة دي مش تافهة، على الاقل مهمة بالنسبة لك انتي، حتى لو اللي قدامك شايفها تافهة. مش مهم اللي قدامك يشوفها ايه، لان كل واحد بيشوف من وجهة نظره. انتي بتشوفي كلامي من وجهة نظري وانا بشوف كلامك من وجهة نظري، ف ولا انا ليا ان انا احكم عليكي ولا ان انتي ليكي تحكمي عليا. فاستبدلي اي كلام سلبي ممكن تقوليه عن نفسك بكلام ايجابي، الا لو انتي شايفة ان انتي فيكي عيب معين ما بينك وبين نفسك تغيريه، مش عيب. يعني انا مش بقولك ان انتي تكبري في الغلط ولو انتي فيكي عيب معين تقولي انا كده ومش هتغير، لا. يعني لو انتي شايفة ان انتي فيكي عيب معين مضايقك انتي شخصيا وحاسه ان انتي عايزه تتغيري، عايزه تغيري العيب ده عشان انتي تبقي احسن، مش عشان اللي قدامك متضايق من العيب ده. فالفكره فيكي انتي، انتي مقتنعه بنفسك ومقتنعه بحياتك ومقتنعه بعيوبك ومميزاتك ومش مضايقاكي ومرتاحه في حياتك، خلاص تمام. لكن انتي مش مرتاحه، عادي جدا ان انتي تغيري اي عيب فيكي، بس ما تفضليش تقولي انا فيا كذا انا فيا كذا، لا. خلي عندك ثقه في نفسك مهما كان، ومع نفسك انتي اشتغلي على نفسك عشان تبقي احسن. لكن انتي راضية عن نفسك ولكن اللي قدامك في حاجة هو مش راضي عنك فيها وانت شايفة ان انتي مرتاحة، فخلاص. في الاول وفي الاخر انتي حلوة في اي حال من الاحوال، وانتي فيكي مميزات مش موجودة في ناس كتير، وانتي تقدري تعملي اي حاجة، تقدري ان انتي تغيري من نفسك، تقدري ان انتي متغيريش، انتي متحكمة في كل حاجة. بلاش ان احنا نقول كلام سلبي عن نفسنا تاني، علشان احنا حد كويس وحد يستاهل كل خير، ومحدش ليه اي حاجة، محدش ليه ان هو يقلل مننا ولا يقول لنا كلمة ما تعجبناش. واتمنى يكون كلامي ما ضايقكيش، اتمنى تكوني فهمتيني وبس.